السلام عليكم، شلونكم يا جماعة؟ حبيت اجرب هذا ال mod الجديد. okay، خلينا نبدأ. ترى اول مرة اني اجربها. زين، يمشي الحال، امشي. اوه شافني. ترى اللعبة هذا حلوة. وصار اول شو اسمه، صارت في ترند في اليوتيوب. واتمنى لا تنسوني من لايكاتكم وشيراتكم، اي شي تعليقات. زين، ترى صعبة والله، اني اول مرة اجربها. شافه، wow، شوف عيونه، هذا شبيه؟ ليش شبيك يا ولد؟ زين، باقي كم؟ اوف، زين. من الاول خلينا ناخذ اول. حلو، امشي. لا لا، شافني. خرب يومك. زين، باقي لي مرة، ما راح افوز. okay، هذا لا لا، راح يفوز، راح يفوز هذا اتوقع. ما شافك يا ولد. لا والله، امشي، وصلت. حلو، باقي 4. okay، وصلت وصلت وصلت، كفو، wow. راح اجربها، بس انتظر شوي. okay، باقي كم؟ 14 ثانية، وباقي 1. زين، يلا بسرعة. ليش ما تخلي يدخل؟ الله ياخذك. okay، من جديد. يلا من جديد، خلينا نبلش. كيف خلينا نموت. امشي يا حمار. يلا امشي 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 امشي، وناخذ اول. اوه، يلا اشرد. كفو. لا لا، بالغلط، حرامات والله، ترى حرامات. خوف خوف حيل يا اخي، جايين نلعب، شفيك انت؟ وصلوا والله. خسرت هذا ال game، راح ابدي من جديد. عرفت الخطة، عرفت شلون العب. اي والله راح ابدي من جديد. والله اخذ اول. بسم الله، هذا game الجديد. يلا امشي. الا اخذ اول. اوعى امشي، هذا وعد مني. بالراحة، لا تستعجل. اوكي شوف هذا اللي قدامي، امشي ما عليك. واو والله ترى يخوف هذا الأرنب. براحتك، لا تستعجل، خليك هادئ. روح روح يا ولد. وقف يابا. شوف عيوني حمراء، يخوف. وقف. هذا واحد، باقي لي اثنين. إلا أفوز وآخذ أول. يلا نتوكل. هذا اللعب الثاني، مو تقدر تلعب ثلاثة بالجيم. وقف. زين امشي. اوف ال ping عندي عالي، انترنت يخرب يومك يا اخي، ما يصير والله. شوف شكد تأخرت. يا اخي ما وصل. اوه اوه قتلوه اللي بالاول. صرت الثاني. يلا استعجل يا اخي، والله انترنت ما ادري ايش فيها. شوف يلا يلا وصلت. إلا آخذ أول. هذا الجيم باقي لي واحدة المشاركة. شوف أهم شيء النقاط، بالأخير أكو نقاط راح نشوف منو الأول. okay يلا. اكو احصائيات ونقاط. يلا 4 3 2 1 جو، نتوكل. يلا على راحتك، لا تستعجل. okay روح روح روح، وقف. زين يخوف هذا. يلا يلا go go. wow قتلوا اللي جنبي وراي. راح اجيب الاول هذا ال game، راح اجيبه والله اللي اجيبه. شوف عيون. وقف. يلا امشي. كفو. وصلت الاول victory. وراح نشوف النقاط. زين باقي لنا 18 ثواني، راح نشوف النقاط. قلت الا اخذ اول. يلا خلينا نشوف النقاط. شوف الأول 2000 نقاط و400. كفو مني.